La team، راهي خرجت غنية جديدة خوتي، راهي خرجت غنية وخرج واحد غناها لنا اليوم صباح. راه قال لك ما كانش سعادة في اوروبا، قال لك السعادة تلقاها في افريقيا، غير قعد في افريقيا وما تجيش لاوروبا. هذه هي الغنية اللي خرجت جديدة خوتي. قال لك يحلف ويصحف، قال لك ما كانش سعادة في اوروبا، قال لك غير اللي يخدموا الحرام اللي عايشين غاية. شوف خويا العزيز، انا كي نخرج البالكون تاعي ونشوف غير منظر كيما هذا على الصباح والطبيعة كيما هذه، الدنيا وما فيها، يطلع لي ال moral ونزيد نضرب فيها un petit déj كيما هكا بالفاكهه كاع انواعها. بسم الله، نقول الحمد لله والله يكثر خير ربي والله يدومها. شايف دروك كيما كانش السعادة في اوروبا، وين راهي؟ في افريقيا. اتقي الله على الشيطان خويا. دروك انت ما خرجتكش اوروبا، هود للبلاد خويا. الا ما خرجتكش خويا، ما كان تفرض عقليتك على الناس، parce que ربي خلق وفرق، ماشي كاع الناس كيف كيف. انا واحد من الناس عايش غاية، ما عندي جار مديرونجيني، ما عندي قزان انايا ولا قزانه يسحروا عندها الناس، ما عندي بيت دعاره، ما عندي واحد يبيع لي la drogue، ما عندي جار مدابز مع جار، ما نشوف والو. لو كان نخرج نعري روحي à poil هنا في ال milieu تاع ال gazon هنايا ونتوخ à fond، ما كاش اللي غادي يقول لي واش راك دير، راك فاهم؟ ونكون مريح على الصباح، يفوت علي قاوري ولا قاوريه هنايا صباح يقول لي bonjour، comment allez-vous، راك فاهم؟ واحد ما على باله بواحد، واحد ما يحزد في واحد. وتشري لومبورغيني تقاريها لهم هنايا، ما كاش اللي غادي يقول لك وين جبت دراهم ولا مي جبتها ولا كيفاش ولا، راك فاهم؟ كل واحد عايش حياته. راك تقول لهم ما كاش السعادة هنايا في اوروبا، وين راهي السعادة؟ في الجامع. الجامع ولا فيه منافقين، تبغي تصلي في الصف الاول تلقى واحد داير لك صلاة يقول لك oui بلاصتي هادي. خويا نحن اعراب ونعرفوا بعضنا بعض، وحنا منافقين من الاخر، حنا منافقين وكذابين ومحسادين وغيارين وبغضيين وما نبغوش الخير لبعضنا بعض. ما خرجتكش اوروبا، هو البلاد خويا، ما كان لك خاطر خاطر تجيو تغنوا لنا غنية. انا راني عايش غاية والحمد لله وما خصني والو، والله يكثر خير ربي والله يدومها. هذه الكلمة اللي نقولها، اللي باغي يجي مرحبا به، اوروبا تاع كاع الناس. وك من بكري وانتم تهضروا في هذه الهضرة، ما بغيتوش كاع تحبسوا من الستينات وانتم تقولوا اوروبا ما بقاتش وما فيها والو. علاش راكم هنا؟ هو دوامنا تحوسوا تبريزوا الناس. كيما كان السعادة في اوروبا، وين راهي السعادة خويا العزيز؟ اتقي الله على الشيطان. مال راك هنا في فرنسا تتلف لك، تبغي تكره تروح بلجيكا ولا la Hollande ولا لوكسمبورغ ولا الالمان. كي تخرج من فرنسا وراك في بلاد اخرى تحسب روحك راك غير ديبلاسيت من الولاية لولاية، هنا كلشي محلول. اتقي الله خويا مالك. اوروبا تبقى اوروبا وافريقيا تبقى افريقيا الى يوم الدين.